قصيدتي اللي وجهت للشيخ عبد الله الباشا من العواصي الجربان الشيوخ شمر، أقول: هذا القصيد وزانت المعزوفة في نغمة ما صاغها السنباطي، بالضامر اللي تسن سيل حروفه، موج جرف رمل البحر للشاطي، في بدع قافة ما عليه كلوفه، لو تطلبه قاف بدون انقاطي، وفصول عرضه ما تريد بروفه، مثل الورود بريشة الخطاطي، له عملة بين العرب مصروفه، تجمع طوابعها عرب وانباطي، لا حاس جزلات العرب ملقوفه، وصارت هروجه عربجه وهياطي، كنه نقل فوق الكتوف حتوفه، لو تصعطه علم السرام صعاطي، ندفع جوابه في بياض زروفه، القاف كاش ولا يجيها قساطي، جاشي وجمرة عيني المطروفة، وضرس الغلزات المثل شعاطي، تودع حروف طلقة مقذوفة، من بندق فيها ثلاثة مشاطي، يشلع جذوع الغطرسة عاصوفة، ويجعل تماثيله ثمانا ماطي، ويشكي هموم وغيبة الغطروفة، وهجس يخلي ضامري يماطي، غابت وعيت لا تغيب طيوفة، طيف يسبب ضيجتي واحباطي، مجدولها غطى بياض كتوفه، وردف نفعوله بالملابس خاطي، والعطر ينبع فاخر بعطوفه، ينعش خفايا ضامري لا عاطي، ري من ديور ضامر سرجوفه، ريفية ترعى بعرض قطاطي، والعصر ترعى فيضة مكشوفة، خوف السباع ولسعة المخباطي، 4 سنين ما حصل لي شوفه، ويقطع عند درب المودة قاطي، وفقدان زول اللي زهان فنوفه، يشفط عروق الروح بالشفاطي، تل الخفوق بضحكته وردوفه، تل الهبوب الصلف للفسطاطي، تل الحبال الدلوه المذروفه، الزوج ضامي والرجال شاطي، ومعها عواجات العرب وجنوفه، وناس تدور زلتي واغلاطي، واحترت في غيب الدهر وصدوفه، وناس الظلمه بالحياه افراطي، ومدفع عربنا مع كلاش كوفه، ما هو على النذل الخسيس الواطي، شره على اللي يعتني بضعوفه، واللي سبقهم في نداه شواطي، ترميح السادة الملا وجلوفه، واللي تحجن حظ ظلامي قاطي، جتنا تكز الخيل والمردوفه، ويبرى لها الهامور والوطواطي، معها بقايا هرجة مشظوفه، وتبدا بها تحليل واستنباطي، مدري على مكبودهم مرضوفه، وليش اللهب بنفوسهم يشتاطي، والله لو اسكن كربلاء والكوفه، جتني هرابيد الكلام سقاطي، وان جيت لجبال العرب وحيوفه، واللي جعل روحه مثل سقراطي، مركب فزايعهم غرق شاحوفه، واللي وعد منهم طلع خراطي، ومن يوم داستنا الغنم بضلوفه، وغابت فزوع العيط والتمياطي، خليت صدات العرب وعزوفه، وسكرت جوالي وشلت قشاطي، فوق الذي يطل وعر وجروفه، ويرقى الرفيع ويطوي المهباطي، جيب اليانشته تثور بلوفه، ما طقها الشاكوش والصيباطي، ريح الغمارة خفرة مزفوفة، فيها من انواع العطور اخلاطي، وشديت من دار الجبل وكنوفه، عبر القصيم المجمعة والغاطي، وبالعاصمة شيخ تسيل كفوفه، ويفرق على الجمع الغفير بناطي، عبد الله الباشا بعيد الشوفه، زبن الضعيف اللي وطاها الواطي، سلم عليه بجلسة محفوفة، وفش لنا عند العزيز بساطي، وقل له وعدكم يا غرام خشوفة، اللي وعدتن في دخول شباطي، يبري مواجع ساقية المشنوفة، اللي ربطها عن هواه رباطي، وهذا زمانه يا ربيع ضيوفه، عن واحد فوق السرامي طاطي، وهرجك تسوق القوم فيه حلوفه، ما هي وعود تشبه المطاطي، وخيلك ميدان الوفا معسوفه، وتشهد على طبعك عرب وقباطي، ودور المحمد فيضة مصيوفة، أعطت شيوخه أوسمة وانواطي، وبالكون تبرق بالظلام سيوفه، وفرخ نهار الكون طير ساطي، شيخا شمر في ليالي خوفه، وقيمة شيوخه ما بها مغلاطي، أجوادهم لأرض الصخا ملهوفة، وأمجادهم تملأ ثلاث شناطي، قلعة فخرها بالندى مسقوفة، وفزعاتهم تسري بليا باطي، وجود العواصي ساكن في جوفه، ما يعتبر قرطه بلا قراطي، يعتق نفوس بالغثا مكتوفة، وحبل اللي سعها بالحياة أصواطي، ولك في عمامك خولة مخلوفة، ونار الوفا تجدح بلا شخاطي، نار تذيب الحلق المعكوفة، ما هي لها برمثة ولا شعواطي، وصرت الوريث لقصرها ورفوفة، وصار الوفا فيكم يخاط خياطي، وبعض الخلايق ما عليه حسوفة، اللي وعوده تجعلك مزقاطي، ولو يشتبه طبع البشر وصنوفه، ما قاد طابور الفضول علاطي، ومعروف كالسابق تلوح قنوفه، وتشهد الجودة عزبتي وصفاطي، وهي عادة بطبوعكم مالوفة، وما راح يخفى بالحروب مقاطي، وحنا قمرنا في ظلام خسوفه، غطاه غيم الجند والضباطي، وهو نفوس الشامخة دايوفه، ولا يشفي جروح الهواني عياطي، ولولا عوايق وقتنا وظروفه، وثقل بهذا الوقت ما ينهاطي، نعتاش من غرس ظهر كرنوفه، لو ما ملكنا القرش والقيراطي، والبس سمول النعلة المخصوفة، وارجع العصر البيت والملقاطي، وتحيتي للي ظهر معروفة، ما سال سيل في شعيب رهاطي. سلامتك.